السلام عليكم، خبر رسمي وعاجل. الله اكبر الله اكبر، بوتفليقه مات، دايم ربي. خبر رسمي، بوتفليقه رانا متواجدين دركا في المستشفى اللي راه فيها بوتفليقه في سويسرا. بوتفليقه مات. ابشروا يا اهل الخير، ابشروا. الحمد لله، هاي الالهة انتصفت لنا، ربي انتصف لنا، جاب لنا حقنا. بوتفليقه دايم ربي في ملكه. يا جماعة خبر رسمي، بوتفليقه مات. قالتها لي واحد الفرمليه دركا، قالت لي بصح، قالت لي ما تقولش الاسم تاعي، على كل حال قالت لي الاسم تاعها ونسيتو. بوتفليقه مات، دايم ربي في ملكه. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. ابشروا، بشروا خاوتكم، برطاجوا، بشروا خاوتكم، بوتفليقه مات اليوم. قالت لي عنده واحد الساعة من اللي مات وراه مخبيين الخبر، وراه خوه سعيد هنا والشبيبه تاعو. يلا ندير live، انا ما على باليش كاع. يا جماعة بوتفليقه مات اليوم، رانا 11 فيفري، مات معناتها جوا 12 تاع النهار. رانا متواجدين في المستشفى. لا لا مات، خبر رسمي، هذا خبر رسمي. وسيم الدايم ربي قلت لك في ملكه، واش بيك هاك الواحد راه آمون قد مات، آمون. هاي السلام عليكم اخوتي، مهم انني خبرتكم وخلاص، ما على الرسول الا البلاغ. لا لا القط مات، قلت لك مات، 7 ارواح صاي كملهم. رضا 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 طارف، قلت لك خبر رسمي، رانا ثم وقلت لك راه خبر رسمي. ما خلوناش نصوروا برك لداخل، رانا نصوروا من الصاله وين يتكيفوا. يا القط بو 7 ارواح مات صاي، 5 ارواح déjà راه كملهم. الحمد لله يا ربي يا خوتي، الحمد لله، ها هو ربي انتصفنا. المستشفى ما وراه هو من اللور، ما حبش خلونا نصوروا لداخل، قال لك ممنوع. لا لا خبر رسمي، خبر رسمي، خبر رسمي. رضا لا لا هذا مات، قال لك مات، قال لك مات جوال 12، معناتها عنده واحد الساعة من اللي مات. راح نصور لكم من الناس اللي راهم ثما، بصح ما حبش خلونا نصوروا. وسيم مات القط. آمون، من كان يعبد آمون فقد مات. الحمد لله، ما خرجنا، ما رحنا بعيد، ما درنا فوضى، الحمد لله مات. الله يحفظك وسيم، هذه هي. مالك، مالك بو عقلين، ايه مات صاي، مات بو برويطه صاي. لو كان خلونا نصوروا من الداخل نصوروا، بصح ما خلوناش. ياو مات، قالوا c'est vrai مات، c'est vrai مات، ايه مات، ما يموتش ولا قضانا كاع، جات دالتو درك. هيا خاوتي السلام عليكم، هذا خبر رسمي. السلام عليكم. ايوا confirmer. كيفاه نخرج انا من ال live؟